السلام عليكم. كيف كتشوفوا عندي واحد الوصفه. عندي هاد الوصفه ديال هاد الزيت هادي اللي كتشوفوا كملت لي فعاله بالنسبه للكحه اللي طالت فيا المده ديال شهرين. ودابا هي كيف كتشوفوا ساليتها تقريبا، كنت درتها حتى لهنا هكا. كنشرب معلقه الصباح معلقه في العشيه، وكنعطي منها حتى لوليداتي. والوصفه ناجحه مليون في المئه، ماشي 100%. المهم داوتني شافتني الحمد لله، وقررت انني نصاوب منها لاختي لخويا لصاحبتي. وعلى هذا النهار بغيت نشاركها معكم لانه طلبوني على هذه الوصفه بزاف ديال الناس اللي كنعرف وعارفين انه الكحه ديالي تدوم وتدوم، ما كتمشيش دغيا. المكونات ديال هذه الوصفه هذه هي الحلبه، هي الحلبه حب، هذه الزعتره الا كانت موجوده، ما كانتش موجوده ماشي مشكل، السانوج، ازير هو هذا، سكنجبير، عود يعني يابس هكا ماشي مطحون، لانه المطحون كيغمل، كتغمل لك دغيا. وهذا الزعتر، وهذا قرنفل كيف كتشوفوا هو. المهم من بعد فاش غادي نبدا ندير في الوصفه كنديرها مباشره. هي درت الماء يسخن كيف كتشوفوا هو، درتو يسخن باش ملي نوجد القراعين نديرهم يطيبوا فيه واحد حتى نشوفهم يغليو، وهكا تكون الوصفه واجده. وصفه سهله مهله وكلها صحيه، وتبارك الله ما شاء الله كتعطي المناعه للجسم. بالنسبه للقرنفل هو هذا، انا اخذ 7 ديال الحبات في كل قرعه. كيف كتشوفوا هنايا هاد القرعي هادو ديال العصير، حيتاش ما لقيتش عندي شي قرعه ديال الكونفيتور ولا كلهم كنستعملهم للاعشاب وهذه. المهم معليش حتى هما جايين ظريفين وحلوين زوينين. غندير في كل قرعه 7 ديال الحبات، جوج، المهم القرنفل ساليت منه. انا ناخذ الحلبه، نجيب معلقه، هنا باش يسهل عليا الامور نجيب هذا. المهم هي الحلبه كيف كتشوفوا، انا ناخذ معلقه صغيره هي هذه، نديرها هكا. وي رونت الدنيا، عايش. دابا غادي نمشيو ندير السانوج حتى هو معلقه صغيره كيف كتشوفوا هو السانوج. هي معلقه ديال السانوج، ها معلقه اخرى ديال السانوج هنايا، معلقه ديال السانوج. المهم سالينا السانوج. دابا نمشيو شنو نديرو؟ الزعتره. بالنسبه للزعتره اللي موجوده عنده هي هذيك، اللي ما موجوداش صراحه انا هي ما قالت السيده اللي عطاتني هذه الوصفه، ما قالتليش الزعتره، مي انا كثرت ما عزيز عليا قلت معليش نزيدها، ما كاين باس. وصراحه تبارك الله ما شاء الله، يعني كانت وصفه فعاله. شهرين وانا نكح، وديما كنكح شهرين 3 شهور. الصديق الوفي هي الكحه ديما مرافقاني في الحياه. والسيده اللي عطاتها لي قالت لي وعديني انك ديريها، حيتاش كنت
عارفاني بانه انايا راني يعني جربت الوصفات ديما كنجرب الوصفات بحال شي فأر الف، وما كيقرب في ديك الكحه اللي فيا والو. دابا شنو نديرو؟ الزعتر ندير ازير هو الاول، هو ازير. هنا كيتباع كلشي في قراعي، كلشي مصاوب معدل منقيين مصاوبين. هاد الاعشاب يعني راه واخا تشوفوهم هكا راه نقيتهم وصاوبتهم عاد. دابا هو اللازير الثاني هنايا في القرعه الثالثه، هو ازير كندير هنايا. كويدادو الفوي. سالينا بقات الخزامه هي هذه، ها هي عندي هنايا الخزامه كيف كتشوفوا، حتى هي ميلقه صغيره. دابا انا مزروبه درت هذا الفيديو بالزربه، من بعد ان شاء الله غادي نكتب الوصفه المقادير ديالها كاملين نكتبهم في صندوق الوصف. هاد القرعات اللي اختار اللي لقيت ما كيساعدوش دغيا. الحق ما عادش اللهم العمش ولا العمى. غادي نجيبو هادي الثوم كيف كتشوفوا. خصني شي موس باش نصبها. هيا تكوها بحال هكا وديروا الفصوص على حسب كل واحد شنو يقدر بحال انايا عندي الحساسيه ديال الثوم ما درتش الثوم. نتوما عندكم الحساسيه ديال شي حاجه من هذا الشيء هذا ما ديروهاش. يعني انايا ما عندي الحساسيه ديال الثوم راه ما درتش فيها الثوم. هانتوما كيف كتشوفوا الثومه بقشورها بكل شيء. عاوتاني هنا كذلك نحاول كل وحده ندير فيها جوج ديال الفصوصه. هنا كذلك ندير واحد الفصوص اخر. Te voy a llevar yo también voy. كاين هنايا سكينجبير عود كما كتشوفوا. غادي نحاول نشوف اللي يدخل لنا. ها هو هذه رميت فيها عود، هذه كذلك واحد العود، وهذه ثاني هي. نزيد هاد الصغورين هادو كيف كتشوفوا. انايا حصلت في هاد القرعات حيتاش ما كاينش شي قرعه اللي زوينه يعني اللي كبيره ولا زوينه. المهم نسيت الزعتر ما درتوش، ها هو نديرو دابا. الزعتر تبارك الله خضر ما شاء الله. عاد نزيدو هنا واحد معلقه ثاني ديال الزعتر. كيف كتشوفوا فيديو درته بلا مونتاج باش هكذا شويه. دابا كيف كتشوفوا غادي ندير الزيت
حيتاش الماء كيبان لي صافي نغطي كامل بالزيت، واحد الكميه لا باس بها. هنا كذلك. دابا غادي نسد هاد قرعات هادو. كيف قلنا انا خديت غير ديال العصير، وكل واحد ياخد داكشي اللي عنده. هي نورمالمون وكان يكون في شي حاجه هكا ديال الزاج يعني تكون كبيره، يكون فمها واسع، يكون حسن تساعد في الخدمه. دابا هذه سديتها مزيان، هي غادي نحركها مزيان هكذا. نحاول نحركها مزيان. هذا نحاول نحرك مزيان، ومن بعد نوريكم كيفاش غادي نديرهم في يطيبوا. كيف كتشوفوا هي الماء راه غليان، يعني راه كيغلي. غندير السربيته. هاد السربيته هذه غير باش ما يطرطقوش هاد القراعي هادو، غنحطهم هكا يطيبوا. غنخليهم حتى تطلع الغليه. المهم واحد شويه نشوف الزيت لداخل اللحمه سخنت، وديك ساعات نطفي عليها. غتخليوها تبرد على خاطرها. ملي تبرد مباشره تبداو تشربوا. يعني انايا بحال هذه كندير الصفايه، كناخذ معلقه ديال الزيت نصفيها من هاد اللي كتشوفوا لداخل، ونشرب معلقه صغيره الصباح، معلقه صغيره في الليل. وتبارك الله ما شاء الله، يعني كترفع المناعه وفي نفس الوقت كتحيد الكحه. ولا بلا ما تشعروا، يعني النتيجه كتعطيها لك ابتداء من نهار 3 ايام كتحسوا التحسن. انا هاد العام هذا الكحه ما شاء الله، يعني الضلوع ديالي والله العظيم باقي نضرني. انا بريت من الكحه وباقي نضرني. راه دابا تقريبا شي 20 يوم باش بريت منها، الحمد لله يا رب العالمين. تفكينا انا وياها بخير وسلام. كيف كتشوفوا دابا هي يعني غلات وسالات سميتو وبردت. يعني ماشي بردت، ما بقاش كتغلي صافي بحال النار هدات. ها الخلطه تاعنا، شفتوا الزيت كيفاش رجع اللون ديالها. غنخليوها هنايا تتبرد على خاطرها. انا هذه غادي تقلقت دابا درتها، غادي نديها لواحد السيده في سبيل الله، ويبقاو هاد الجوج هادو هنايا حتى يبردوا على خاطرهم.